Vlog. كي الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ على خير وبخير. اليوم باش نشارك معكم الخبز ديال الجباله. قولوا لي كيفاش جاتكم الخبيز ديالي، راه ما محروقة ما والو، غير محمرة. الخبز ديال الجباله ما كاينش بحالو، تيعجنو بزاف بزاف. كيش ما يمكن لياش كل نهار نعجن، اليوم غدا بعد غدا لا، كنعجن بزاف ونقيم عليهم 3 ايام 4 ايام. ايوا الحبايب ديالي، واحد العديسه واحد العديسه واحد البنه ما نقول لكمش عليها. ايوا الحبايب ديالي، ما تنسونيش معكم واحد ال j'aime واحد ال like، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الحارة والشحمه ديك اللي كتشوفوا صغيرة، الشحمه وشنو خور والكرعه، ما نقول لكمش البنه اللي فيها. واذا عجبتكم خلي لي واحد ال j'aime commentaire زوين. المهم هنايا راني كلينا الحمد لله، حمينا الخبز، اتغدينا، اكلينا المناضه البطيخ. ايوا هنايا ما كاين غير هرب نعس هرب نعس وانا.